كنت بتسرق الاقلام من زمايلك وتكسرها، وبتسرق فلوسهم وتقطعها او ترميها. شكلك مش حرام، هتفهم دلوقتي. جايين هنا نقضي مصلحه، مش جايين نهرب. شو يا اخو شليتك؟ انا عمري في حياتي ما فكرت اني اعمل كده ابدا. الموضوع خلاص خلص في بيروت، وانت احمد ربنا انك كتب لك عمر كتير. راجل ياد ولا مرة؟ ياد اللي مضى اللي انت بقيت فيه. انت مولود مطرش. ضع مني مش هيرجع لي تاني. تقبرني على العمليات الحربية انا. تبقى كله غرب. رجعت السيدة تاني. انت الرئيس يا رئيس. حاجة جوايا بتزقني اعمل كده، بعديها بحس اني ندمان ومتضايق من نفسي.